اهلا وسهلا، اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. السي الاخضر ياه، الاخضر الاسطوري، نقول لهم مرحبا بكم. كاينه هذه 2006 صح، السبيق هذا كنقول لكم ما تقلقوش عليها، حاجة ال mécanique، moteur، باطا، suspension. انا واحد من الناس مشيت ليها، انا مشيت ليها، صاروها ثاني زين، هذه راهي basse clim، basse clim السي الاخضر. هنا شوف كنوري لكم باه تعودوا على بالكم. هنا العرس، هنا العرس صافيين، سطحه ما كانش، هنا العرس كاع تينا صاير داير ما كانش، هاي العرس كاع تينا ما كانش. اصبر شوف كندورو من هاك، اي روح هناك تشوف الصبيغه، الصبيغه سطحه ما كانش، الجدلات القدام الضرب العمدي ما فيهاش، كريصه زينة تاع زوال. طيوطه 2006 فرخ طيوط، فيها هذا جناح مسبوق، هذا الباب مسبوق، هذا الباب مسبوق، l'arrière مسبوق، وجيني على نظافة كيما هنا راه ما كانش سبيقه الفوق، هنا في من تحت حويجه برك، هنا داخل، هنا نعطيكم عليها قول فعل، هنا d'origine تاعها سبيقتها d'origine، هنا داخل عزيزي المشاهد اروح هنا وقلب في قرضك قاعدين، ها دير الطولي دير الميكانيسي وين حبيت تروح تروح عزيزي المشاهد. هذه راهي basse clim، فيها المكيف، فيها قرعه الغاز. هنا ثاني فيها سبيقه، الداخل هنا ما كانش، هنا هي الداخل ما كانش، هنا هي الداخل ما فيهاش، الصفحة ما فيهاش. البيبان الداخل مش مسبوقين، ال garniture زينين، صالوها زين نظيف ما شاء الله، الماله مسبوقة، الماله مسبوقة شنو هي على برا هكذاك، فيها ضريبات هنايا، فيها واحد الضريبات تاع كي شغل الضربات، فيها l'arrière هذا ثاني منا. المهم السطحه العرس الداخل هنا ما كانش، هاي صاروا هازين، البيبان الداخل كاع في ربعه مش مسبوق، السومه ما سوموناش، السومه على بالي راكم حابين تقولوا شحال من التالي، شحال سومتها اترني لهذاك السومه، افتح افتح الله يفتح عليك. ايوه شحال السومه تاعها يا اخر سومه شحال؟ احنا مازال ما سومناش. الموتور الباطا ال suspension ما تخلط والو باذن الله الرحمن الرحيم. إيه لا كانت يا ودي ما كاتبت لك ان شاء الله بربي راك يا ودي تعمر الغاز و l'essence وتمشي. ال compresseur تاع البراد فيها، installation هاي وين قاعدين فيها، البراد normalement والله اعلم خاصو الغاز ولا ما يمشيش، المهم البراد فيه قش تاعو installation قاعد فيه راكب. المنوض ينوض شعره، الموتور ساكت stable اللي يدور هايل كوكاكولا. عندكم الاخضر ثاني راه مرحبا بكم، هاي ارواحوا شوفوا هنايا l'électricité والعرس هنا، الجدالات الدقادق ها قدام ثاني زينين، طرافيصه هذه d'origine تاعها كريسه تاع زوال. الميكانيك انا مشيت بها 130 140 ما شاء الله. اطلق يدك اصبر شوف هذا يا قوليه، اصبر ذاك نكملوا الفيديو هذا. ها يا سيدي السومه مازال ما سومناش، ماناش دايرين لها سومه، قدوة باذن الله الرحمن الرحيم. اللي يجي لعندنا العين والسالة في ال parc راه يلقاها عندنا هذه، هاي هذه قدوة ان شاء الله بربي راك تلقاها. ايه سيارة سيارة ونص ما شاء الله. الطيوط راه معلوم، هذا الطيوط اللي حاب يكسب هاي هاك نوضها، هاك نوضها فيها centralisée، ها تتسكر تنوض، نوضها وخر هديها برا. هاي قلت لكم الاخضر ثاني مرحبا بكم، رانا هنا في عين وسارة. شوف شوف شحال راه ماشي ال compteur، صوالحها كاع يمشوا، installation هنا كاع يتينا كلشي يمشي والو. نوض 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 تنوض هنايا essence ومن بعد تقلب غاز، ال veilleuse ال tableau هنا يمشي كاع يتينا ماشية 580 الف، صاروها ثاني زين ما شاء الله. ايا وخروخ ريصه زينة تاع زوالي، روح ابوي وحده وحده. هاي وهذه راها صباح ان شاء الله راه عندنا، وفيها ال facilité اللي عاوزوا جماعة ال facilité ولا كذا ثاني مرحبا بهم. هذه دوره من هيه بعد لوحة في ال parc هي كريسه تاع زوالي طيوطه معلومة. هذه شحال راهي تسوى، راكم عارفين شحال راهي تسوى في السوق، راهم غاليين. وشن هي حنا رانا نبيعوه حنا الحية اللي فيها السبيقه وتعود فيها ال peinture والضرب l'accident ما فيهاش رانا نجيبوها، والحيه اللي فيها l'accident والضرب الخشينه هذيك راها ثاني نقولوها لكم وباينه. هاي خيرة اللهم صل على الحبيب. فريدة زينة تاع واحد زوالي يقضي بها صوالح. اللهم صل على الحبيب، اي ربي يحفظكم ان شاء الله. ورانا هنا عند خوينا هذا جماعة اللي هنايا اللي جايين من بعيد ومرحبا بكم. انا خوينا هذا ثاني راه عنده lavage، راه عند l'agence، هاي l'agence تاع عين وسارة اصبر لكم. وثاني ها هو l'agence منا، ها هو هنا في كاين القهوة هذه تاع جيجلي. تجوا لي هنا تلقاو عنده ثاني يغسل غسله ما شاء الله، سومه ثاني ما شاء الله. ارواح قال لك اللي عنده يغسل، اللي ما عندوش يغسل، ومرحبا بكم. يدير lifting وريقل وكل، والله مرحبا بكم. راه انسان زين، انسان زوالي وخدام على روحه، وارواحوا ليه مرحبا بكم. وراها السي الاخضر، انسان زين وانسان طيب، كل اللي عنده كل ما عندوش. وقال لكم الكروسه اللي نغسلها راها مبروكه، راها مبروكه مبيوعه. هذه قدوة ان شاء الله، اسمع هذه قدوة ثانية نبرهنوكم بلي قدوة ان شاء الله راها مبيوعه الكروسه هذه. اي ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.